بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم الشيرات، كاكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بالفيديو هذا تاع القلايه الهوائية ولا ال air fryer. هذه انا شريت الماركة تاع سوناشي، تجي معاها هذه القرعة تاع الزيت، بخاخه هكا تاع الزيت. هاي اللي غادي نحلها اول مرة معاكم. Bien sûr شفتها في الحانوت، بصح زعما اول مرة غادي نحلها ونشوفها مليح مليح. هذا الكتالوج تاعها يجي معاها، من الاحسن تقروه مليح قبل ما تستعملوها. راهم دايرين لكم فيه كاع الخطوات، كيفاش تعملوها، كيفاش تنقوها، فيه كل شيء. هنا كما تشوفوا انا شريت الكبيرة، هايلة، فيها 9 يوترو و200، 9.2 لتر. كما تشوفوا مخدومة inox، جاية digitale. عندها هنايا حاطين لكم زعما باش تعرفوا المدة تاع الطياب تاع كل حاجه، خضره، لحم، دجاج، بطاطا، هكا المهم. وعندها هنايا كما تشوفوا كبيره، شوفوا قلت لكم 9 و200. ومن جاية من برا جاية زجاج، ماشي زجاج هذا، ما على باليش كيسموه هاد la matière. المهم هنا digitale، باين نقول لكم تخدم digitale. هنايا غير بصبعكم هكا خفيف ظريف، وهذا transparent باش تشوفوا الماكلة تاعكم كي تكون طيب. هنايا مع الوقت، مع الاستعمال، تولوا تعرفوا لها اكثر واكثر. كاين قلت لكم الكتالوج تاعها، بصح مع الوقت تولوا نتوما تتحكموا فيها. مده تاع الطياب مثلا كي يديروا لكم في الكتالوج قادر ماشي هي نفسها اللي تسحقوها نتوما. مثلا البطاطا هنايا تكون خشينه، تكون رقيقه، ما غاديش تدي نفس المدة تاع الطياب. المهم هنا شعلتها قدامكم، هنايا منا تتحكموا في درجه، تتحكموا في الوقت، تنقصوا وتزيدوها، راه داير لكم الناقص والزائد. ومنا في درجه الحرارة هنا توصل حتى ل 200 درجه، وانتوما والحاجة اللي غادي طيبوها. انا بسم الله اليوم اول نهار كما قلت لكم غادي ندشنها معكم. هنا كنت غسلتها، هنا يقولوا لكم غسلوها، من احسن تغسلوها قبل ما تبدوا طيبوا بها. كنت غسلتها، نشفتها غاية، وحطيت فيها هنا ال papier cuisson، وغادي نبدا نتوكل على ربي نجرب فيها شوية تاع les frites. ترفد لكم الفريت حتى 2 كيلو، ترفد خير ربي. غير غسلوه، نشفوه مليح، ما ديروش به ماه. ومن بعد رشيت عليه هكا شوية تاع الزيت بالقرعة هذيك اللي تجي معاها الزيت، كما يقولوا غير تبخوه هكا زوج بخات ولا. هي كما نعرفوا تسمى ما تستهلكش الزيت هذه القلايه الهوائيه، ما تسحقوش كاع الزيت بزاف، ما تسحقوش غير شويه. دوك تشوفوني نرش غير رشه ولا زوج تاع الزيت، زعما تجي الماكلة تاعها صحية. هاني هنايا راني ندير في الزيت هنا، ودرت شوية تاع الملح، ومن بعد تذوقوا كي طيب ونخلوها طيب. غادي كي تجي في نصف المدة اللي درتوها نتوما تاع الطياب غادي تصونيكم باش تحلوا وتشوفوا ولا تقلبوها على الجهة الاخرى باش تطيب من كل، كيما نقولوا حنا، من كاع الجوايه. هنا ريقل فيها قدامكم، درتها هنايا 200 درجه ودرتها ل 18 15 دقيقه. وهنايا تعاودي تدركي هنايا ديري OK، درت 18 دقيقة كي شغل هنا باش نديرو ندركو باش تبدا طيب. هنا شعلت لكم الضوء باش تشوفوها، هنا تشعلوا الضوء تشوفوا الماكلة تاعكم من الداخل. المهم نخلوها طيب، قلت لكم في نص الطياب غادي تعاود تصوني لكم، شوفوا الماكلة تاعكم، تعاودوا تقلبوها على الجهة الاخرى ولا. هنايا ها هي في نص الطياب صونت لي، وهنا كي طابت النتيجة تاعها النهائية، خليكم تسمعوا القرمشه. شفتوا النتيجة، سمحتوا البطاطا كيفاش تجي مقرمشه، تجي صحية كيما نقولوا، ما تاكلش الزيت بزاف. بالنسبة ليا مازال ما جربتش فيها صوالح واحد اخرين، تسمى ما عنديش بزاف كيما شريتها، ما تعرفوا التحضيرات تاع رمضان وكل شيء. ربي يقدرنا وربي يكتب لنا ويلحقنا رمضان ان شاء الله. المهم كل ما ندير فيها حاجة نشاركها مع خواتاتي ان شاء الله. لكن عجبكم الفيديو ما تنسونيش بال j'aime، تهلاو في رواحكم، ونتلاقوا في فيديو جديد لكتب ربي، والسلام.